C'est organisé par l'Office du tourisme de Béjaïa. On est une association de jeunes. قلنا تسمن في ثمورتنسن بغانا تتسبينن بغانا تسبينن السياحة قلنا ثمورتنا بغانا تبينن العوايدنا تقاليدنا غدويني قلان خاطر نكني هذه اللي قلع المنون باللي التوريزم ماشي ذا غريب ماشي ذا غريب في بقايث. التوريزم سي اون شوز انسيسترال بقايث. دونك نكني لاسوسياسيون هيني تخدم elle organise des journées pour le nettoyage d'ordures حاشاكم. Elle est une association qui effectue des visites au sein des sites touristiques de Béjaïa pour les faire connaître à un large public. Voilà. C'est de promouvoir le tourisme au niveau de notre ville. On a périmètre aux acteurs de tourisme دين بقايث. avoir des contacts واحد les acteurs de tourisme que ce soit d'autres ولاية ناغ les étrangers تسنى غورنا. يا خويا ما شاء الله عندنا بلايص مانيفيك نتمناو برك يزيدوا يطوروهم شويه نلقاو شويه سيكوريتي هذا ما كان هذوما الامور فوالا دوك يبقى خاص هادو امور صغار هادو اللي لازم سيرتو لا سيكوريتي سينو كاستيون تاع السياحه عندنا اماكن ما كاش كاع في لو موند ما كاش كيما هي دوك تبقى ان شاء الله ثاني الشعب يوعى شويه ويزيد ثاني يكون حسن الاخلاق يكون هذا هما فوالا يكون ثقافه تاع السياحه باسكو دوك توريست يجي عندنا لبلادنا وكما نقولوا حنا ما نعاملوهش مليح سي ديجا هذه حاجه ما يزيدش يولي. انا واحد من الناس راني غير من الجيري جيت من وهران راني في بجايه كان ما يعاملونيش مليح. Tourisme, il faut qu'il soit éduqué. C'est l'éducation. ثقافة ولا tout le monde est estimé, ça marchera. Sinon, rien ne va plus. Bon, le tourisme في قيث يخص وطاس. نسلم إن شاء الله هذه اللي كان وين الهان دوينا ديونا جديد pour la wilaya de Béjaïa. Apparemment le والي je pense هذا كان غادي في كفود إلى ولاية بقيث. نسلم إن شاء الله. Voilà. C'est une ville touristique. Le tourisme c'est une activité commerciale. C'est une vitrine et la région. Les potentialités de la région, il y en a. Mais les autorités je sais pas, c'est des orientations. Je pense qu'on est mal orienté avec le tourisme de Béjaïa. Le tourisme, c'est pas la restauration, c'est pas les dancing, c'est pas les boissons alcoolisées. Il y a beaucoup, la masse, le tourisme familial, voilà. Moi, je suis pour le tourisme familial, tourisme de masse. Béjaïa, c'est une belle ville touristique. En même temps, Robhar, Idourer, même des sites. Des sites, il y a beaucoup de gens, ils ont ignoré les sites. Normalement, ils vont former des jeunes pour être guides. Autrement, on a une très belle vie. On souhaite qu'ils sachent enfin que le pétrole n'est pas tout, que le tourisme c'est la vraie richesse de l'Algérie et qui nous aide à faire valoriser ces sites naturels. Surtout en plus, ça a une spécificité. دايق بقايت وتسعنا راه غنضناطنين سمحتي الجزائري كل تشبح معنا نسعي سبيسيفيتي دايق بقايت وتسعنا نضناطين سي لا كولتور توريستيك نكني كزيك نقبل وايضنين اكني بغوي ليا ذا مسيحيه ذا جويف اكني بغوي ليا نقبل لا كيف الديانات دايق ثمورتنا. شو التوزمه بقايت الحاجه يعني لي سيت هيستوريك واحد لي سيت توريستيك عندي فيك ربي كوتي ناتوريك الا الحمد لله واحد لي سيت هيستوريك côté تاع لا كولتور لي تراديسيونيل بقات اللانت مي خصص حاجه تيخدم هو اللي حاضرين لي مونيموين لانت بزاف اللي غود دايق بقاي ثم يوث ديجا كاين كي تديكوفرينا تان واحد تساوم ثني سيدي احمد وثلاثه اني نوتر غروت جوست ابري قوقاس لا غروت ني قوقاس بون تي شيني دي موشان فريمون اكستراوردينير سورتو ما تكش متاز داخل تمري بيان تروح تعاود تتقلط بليزيور فوا اي داغن تلا ام لا بلاص غيدون داغن دامشان فريمون العالي باش ما تخزرتي وكساريتو سي فريمون اكستراوردينير ميم سنيني غير صحابي لي زاجونس عطيهم الصحه مي جاسبيغ ان شاء الله هذا نونا ديفلوبين باسكو تموت بقايث تموت الاثار والثقافه ان شاء الله يا ربي نحفظ كاينين لا نزيس باسكو تموت
ساعة التاريخ تاع العلماء وكنربيو ميم توريستيك تانو غتديفلوبي اكثر ونشتيه التوريزم بيان سور فوالا السياحه تانو غنشجع ديالي اكثر ونشتيه باسكو واش ثمورتيا شكرنتك العباد شاديني وثرا عند يروح يوني الا الخصاص بيان سور افكتيفمون مي لا ويلين بقايت تالمون سيبتي مشطوحيت كومام مي قوا طاس الغشيدي الله يبارك اكيد قرت سورتو واسكاساكا نسالم ان شاء الله توسيع عاد فكنا كان اين ارا ولا ندي ثمورتنا بابور ثمورا تيفرانيين نسالم ان شاء الله في قايث يعني اسمي لان ضندا في قايث سيت اون بوجي نسالم تخسياره دايا وديني اماد الولي اماد الميره اماد كرا لي زوتوريتي وذاك كان في مسالم ديك دفكنا فود ثمورتنا في قايث باسكو تخص وطاس غورنا لي كير تيرمال غورنا لافوري غورنا البحر غورنا لي سيت هيستوريك توريستيك لي بوتونسياليتي لاند بون التوريزم ديالي في كيفا كنسمحوا يخص فريمون باسكو même les sites touristiques au niveau de Béjaïa ou Rivaluina vraiment ils sont pas estimés. Gaïth, c'est une ville côtière et qui reçoit beaucoup de tourisme, surtout Guinée-Bissau, Gsef. L'autorité telle choix les sites et les jeunes aussi. Il faut former des jeunes pour être guide. Mais chez n'importe qui on a dit à Goraïa, à Zigouata et de Gaïth. Non, il faut visiter. ساعة صلاح. على كل حال بالنسبة للصالون السياحة والأسفار اللي تنظموا على كل حال من تنظيم الديوان المحلي للسياحة يندرج في إطار يعني البرنامج ترويج للسياحة الداخلي على بصفة أخص خاصة يعني ولاية بجاية اللي تمتاز بمؤهلات سياحية كبيرة وهذه القدرات السياحية اللي لابد نبرزوها يعني للسواح سواء من داخل الوطن أو خارج الوطن. في هذا الإطار يعني هذا الصالون يعني عرف مشاركة يعني كبيرة لكثير من الوكالات السياحية بصفة خاصة. كمرحلة الأولى راح نقوم بدراسة تهيئة بعد الشواطئ اللي هي 3 شواطئ يعني بالتحديد يعني استفادت من برامج أيضا للتهيئة. إذا كمرحلة الأولى دراسات تهيئة الشواطئ لأن الشواطئ إلى بعد ما نقوم بدراسة ونهيئوها يعني تكون مبالغ مالية لتهيئتها هنا راح نوصلوا إلى مستوى أعلى وأحسن من الخدمات لأن الآن كما لاحظوا مهما يكونش المجهودات اللي تقوم بها السلطات المحليه الا اننا نسجلوا نقائص يعني كل الناس راهي تشهد نقائص وباش نتغلبوا على النقائص ونقدموا خدمات يعني تكون في المستوى لابد من تهيئه هذه الشواطئ وتنظيمها لما لها يعني من تاريخ يعني كبير واثار وحضارات متعاقبه على مدينه بجايه تخلينا انها ولايه بجايه تعرف نوع اخر من السياحه اللي هو السياحه الثقافيه والسياحه التاريخيه يعني التوريزم دي ميموار. كل حال في الزوار بجايه قلنا اللي تعرف اقبال كبير في موسم الاصطياف احنا بالنسبه للشواطئ راح تكون يعني تكون احسن انا متوقعها يعني وش اللي نقدر نقول بان ابتداء من السنه القادمه راح تكون الامور احسن نظرا يعني البرامج اللي قمنا بها فيما يخص التهيئه والدراسات المتعلقه بجانب يعني تهيئه الظروف والمناخ يعني للمصطفى لاستقبالهم. ايضا بالنسبه يعني المواقع السياحيه الاخرى راح يكون يعني راح يكون تهيئتها ومرافقه.